مساء البرودة guys، ثلج، الدنيا ثلج ثلج ثلج. طبعا بس تعرفون انا احب يضربني هيك الهواء، لما تجي لي فد كفخه من الكفخات اروح بيها من البروده. المهم guys، اليوم قلت لكم ما راح اطلع عشان Black Friday، بس طلعت guys، طلعت ورحت شريت. ما اقدر guys، صار الفجر، صارت عندي الحالة مستعصبه، قلت لازم اروح اسوي shopping. المهم رحت وشريت اشياء حلوة guys. المهم فانا استغرب انه الانسان شلون يبقى يلبس بملابس قديمه، او انه اقول لك قبل 6 سنين، 5 سنين عندي ملابس يمكم، عيني دزوا لي اياها. شو السالفه؟ الانسان يوم يشتري ملابس خلاص، الملابس سنة بسنتها، مستحيل يعني انت تقدر يعني، واذا اللبسه تلبسها maximum مرتين، يعني زيادة ما تصير ثلاث مرات، impossible، impossible. لبسه مرتين هاي اكثر شيء، يعني مستحيل وحده تقدر او واحد، حتى الشباب يجوز، بس والله هسه صاروا الرجال مهتمين ما شاء الله بنفسهم، يحبون اللبس الكشخة، حلو هالشكل حلو. شنو انت نفس وروح؟ لو لا انت واحد البس وتونس واصرف على روحك من ابو باكر. واحد ينام يقعد، لا ما يقعد، مثل احنا اهالينا قبل، جدتي ها كانت مثلا من اني جاهله اشوف ملابس كثير بقج بقج، وكل ملابس مال ترتر ترتر، يعني مال حفلات وترتر هاي. واني اجاهل اقول ليش، يعني ليش بيبيتي ما تلبس، اسميها بيبي مامي، ليش ما تلبس الملابس؟ ويا اخي ما تجي لهن مناسبات، يريد يلبسون الترتر لما يجي مناسبة فد 5 سنوات تشتري الفستان ويروح ال style مالته، او انه هي شنو خالته للمناسبة، والمناسبة خلصت وما اجت وما حد عزمها وتروح. انا اذا عندي فستان ابو الترتر، hello hello، والله من اشتري بالليل لبسه. على بالكم انا يبقى عندي شيء جديد ما يبقى فترة؟ لا، ادشنه، لازم ادشنه guys. بس انا احب هيك الهواء هيك يضرب بي، احب حالة نفسية guys. يعني انتم تآمنون بهالشغلات؟ يعني تقولون هذا وجهه خير علينا، هذا وجهه فقر، هذا الرفجة مالته تجيب لنا الخير، هاي رفجتها فقر. ترى صدق في رجال تدخل بحياة المرأة يا أخي فقر، فقر عليها فقر، مو إنه فقر بالفلوس ولا، تصير لها مصيبة، يصير لها كارثة، لا على البال ولا على الخاطر، يصير لها أشياء مو زينة، خلاص هذا عتبته رجليه فقر. واكو نفس الشي نسوان فقر على الرياجل، اسم الله يوم تدخل بحياته يصير له مصيبة، اسم الله ينسجن، اسم الله يصير بيه شي، ينفقر، يعلن افلاسه، مو خير قدامها، رجلها مو خير عليه. فانتو guys اول ما يدخل واحد بحياتكم وشفتوا اعلان العلم الاحمر انه الوضع صار ترللي guys، ها الوضع صار ترللي، شنو معناها؟ افلت فلت بروحك العزيزة. مثل ما اقول لكم guys، لان الكتاب مبين من عنوانه وعنوانه مصخم. فمثل ما اقول لكم سمعوا كلامي، انا اعطيكم ترى نصايح درر، مو هيك، يعني لازم هاي النصايح، والله مو هيك، هاي النصايح لازم بفلوس. اقعد مثل الناس، بعض الناس كاتبين خبيرة في الحياة، أنا ملمة بالحياة، أنا اللي أعلمكم الصح من الغلط. طيب الابيض شلون حلو، جي طلع لي وحدة كتكوتة، cute، بمبوناية. شوكلتاية، چن كرزاية، چن ستروبراية. ها تحسون يعني الابيض يخبل، وواحد حلو هيك يعني، واحد بس هيك يريد يلزم خدوده، ها يقرص بهذن التفاحات الحلوات. يا رب دخيلك، اللهم احفظ خدودي وجسمي وكل شي من عين كل حاسد، من عين كل وحدة قاعدة وتجيب سيرتي، عساها اللي تحكي علي يرد عليها. آمين رب العالمين، يرد عليها يا رب. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يلا ما يخالف guys، إنما الأعمال.